هذا السيد راه طلع على قبلك، راه ملي كان انت طالع قال لي انا بغيتها، كتبها لي في commentaire. انا كيفاش طلعته دابا؟ انت الا كاين القرار، واش انت بغيتي ولا ما بغيتيش؟ لا، ما بغيتوش اسي فقيه. علاش ما الله بغيتيش؟ يسلمك. لحقاش يدخل ويخرج في الهضره، ما عرفتش شنو باغي. انت كتخرج وتدخل في الهضره. شوف، انت دابا هادشي كلشي قدامك، واش انا كنخرج وندخل في في الهضره؟ اسبانيا. اه، في اسبانيا. اخويا، ما عندكش connexion، كتديكالي. بلاتي، عندي دابا، عندي مزيانه كويس. انت فين ساكن؟ مزيان، انا نواحي ديال جيرونا. جيرونا. هضري مع اختي، لا تفهمتوا الله يسر لك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شحال عندك؟ انا عندي 29 سنة وحاليا ساكن في النواحي، سمعين، في النواحي ديال جيرونا. انا نقول واحد القضيه، انا دوك عروبي، المهم نجيك من الاخر، نقول العروبية حاجة واحدة اختي. انا ان شاء الله ناوي شي بنت الناس. انا فعلا ما عنديش وراق، ولكن ما باغيش شي بنت الناس حقا غير على قبل الوراق. انا بغيت شي بنت الناس اللي تشد معايا الطريق، غتمشي معايا نيشان. انا نقول لك واحد القضيه، بغيت شي بنت الناس ديري حجاب ديالك وتكوني معايا معقوله. ربي شاهد عليا، عمرني ما نفرط فيك ونتهلا فيك. انا حرفتي كندير soudure، حاليا خدامه في الغابة حيت ما عنديش وراق. شوف اخويا الحبيب، مشيت للدره اللي راك تقول لها، ما نقدرش نديرها على حسب الخدمة ديالي. انت راك عارف فين خدامه، انا نخدم، راك سمعتي واقيلا، خدامه في الدولة وممنوع نقدر ندرج شعري، فهمتيني؟ ما عرفتش. وانا يا اخويا على راس والعين، ما عنديش المشكلة ما عندكش الوراق ولا ما عندكش الوراق، انت تكوني ولد الناس. وانا الحمد لله داري، عندي الجنسيه، عندي بنيه عندها 4 سنين. انا راه قطعت مع الفقيه وقلت لك قبل، انا يلاه كيطالع باقي، يلاه كيطالع دابا شحال غتكون عندي، هذا هو الشهر الرابع. وقيلا ما سمعتيش النداء ديالي انا ديال قبيله. اه، سمعت، داك الشيء علاش وطلعت. ولكن انا نيتي زوينه، بغيت شي بنت الناس، ماشي غير نتزوج ونبدا نطلق ولا ندوز في المشاكل. واش باغيني انا ولا باغي بنت الناس؟ ما فهمتش التعسير. انا تسمعني لا. انا دابا واش باغيها هي وانت كتقول بنت الناس؟ تهضر اصاحبي. معاك وانت تجبدي حاجه. انا كل ما بانش لي دريه زوينة وبانت لي في شكل، ما غاديش نطلع، ما غاديش نقول لك ولا انا باين طلعتي تاخدي شي حاجة اخرى، اما باش تجوز. انا طلعت على ودك، فهمتي؟ انا طلعت على ودك حاليا. والمهم انا حاجة واحده، تكون معايا معقولة وتكوني معايا directe، وربي شاهد عليا، عمرني ما نفرط فيك، وهالفقيه قدام الشاهد فينا. ربي يخليك، الله يرحم والديك. ديروا هذاك الشيء اللي طلبتيه ليا ما نقدرش نديرو على حسب الخدمة ديالي. الخدمة ديالي هي الاولى في اي حاجه. ما عرفتش، انا حاجة واحدة نقول لك، تكون معايا directe، تكون معايا معقولة ولكن ولو طلبتي ليا ما نقدرش انا نديرو، الحمد لله. انا مربي على واحد النقطة ديال ناخذ شي بنت الناس نعتبرها اختي، الوالدة ديالي، يعني ما نبغيش لها الاذى، فهمتي؟ اللي تبغيه راسها تبغيه ليا انا، اللي نبغيه راسي نبغيه لها. اما باش ناديك، ربي شاهد عليا، عمرك تشوف من ورايا الاذى، فهمتي؟ فهمتك واه. والمهم هادشي كلشي قدام. قلتي لي عندك 28 عام. 29، نقول غيطلع في 29، زيد في 96، 96، شهر 7. انا ما كرهتوش يكون كبير عليا، لحقاش عمري 30 عام. ما عنديش مشكل انايا في السن، انا السن اقسم بالله ما عندي فيه مشكل. انت اصلا انت كتبا دابا شحال فيك في طول؟ انت شحال فيك في طول؟ شحال كيف طول؟ 175. متر 75، انا راه فيا ما عرفتش 85، متر 85. ما بقاتش في وانا المهم انا الحاجة واحدة كتعجبني المراة تكون مني شوية وصافي. ما بقاتش في الطول ولا في الزين. شوف، الزين تيمشي والطول ولا العقل. هادشي اللي كاين، انايا نبغي تكون الناس. كاين هنا. المهم انت راه كلشي قدامك دابا انت. انت خويا طلعتي تتضرر على الجامع، ما تتهضرش على واحد. انا جيت عندك directe. انا كل ما بغيتكش ما نطلعش عندك، واللي بان لك انت راك. بقى ساكت تيشوف فينا، تيبقى لا والو. راه شكون عنده 32 ولا 35 حتى 42، واخا يكون قد الوالد ديالي، الوالد ديالي في عمره 48، واخا تكون عنده قد الوالد ديالي ما عنديش المشكل، يكون غير ولد الناس، ما عنديش المشكل فيما بغا يكون. قد الوالد عندك؟ لا، الوالد ديالي باقي صغير، الوالدة ديالي ولدتني على 16 عام. والمهم اختي، انت تعرف انا الحاجة الواحدة اللي انا قلت لك، فهمتي؟ انا يا حاجة واحده، دمي حامي، وقت يمكن تكوني تعرفي دوك ولا ما حدش عارف يمكن كيفاش. انا يا كابر في واحد الميدان في العروبيه. اجي نسولك اخويا، دابا انت هضرتي بزاف وهي هضرات بزاف وانا غنقاطعكم دابا. اختي، واش انت هذا السيد راه طلع على قبلك، راه ملي كان انت طالع قال لي انا بغيتها، كتبها لي في commentaire. انا كيفاش طلعته دابا؟ انت الا كاين القرار، واش انت بغيتي ولا ما بغيتيش؟ لا، ما بغيتوش اسي فقيه. علاش ما بغيتيش؟ لحقاش يدخل ويخرج في الهضره، ما عرفتش شنو باغي. انت كتخرج وتدخل في الهضره. شوف، انت دابا هادشي كلشي قدامك، واش انا كنخرج وندخل في الهضره؟ انا ما عمرني ما طلعت، ما عمرنيش كنطلع في هاد اللايفات بحال ما هكا بكاميرا باش غادي نقول لك حكا سميتو. انا ما عمرنيش كنطلع في هاد اللايفات بحال ما هكا. التيك توك اصلا شحال دخلت لي دابا، تكون عندي شي 10 ايام ولا شحال باش درت التيك. كان عندي قديم وما عمرني ما دخلت لي اصلا. كان خويا. طلعت انا لاسبانيا شحال دابا، عندي شي 10 ايام وشنو باش دخلت. خويا، انا هبطتها وخليتك انت، فهمت؟ المهم كلشي قدامك، راه حتى انا هبطتها وخليتك انت، فهمتي؟ لانه وانا نجيك. كاينه شي امور مبالغ فيها بزاف، كاينه شي امور مبالغ فيها. لا، اسمحي لي اختي، كاينه شي امور بالغتي فيها بزاف اختي صراحه، لانه السيد طلع أنا نقول لك ما في ما يتعيب، ما في ما يتعيب، وانت ملي طلعتي وانت بغيتو هنا، بغيتو هنا، لا ما نتحولش. اختي، واش المراة اللي باغا تتزوج راه هي كتبع راجلها فين ما مشات، فين ما مشى راجلها خصها تتبعو. تقول لي انا كنخدم، انا كنبغي خدمتي، الله يسهل عليك، اذا تبقاي مزوجه بخدمتك، حيت هادشي راه انا نقول بزاف. واحد القضيه. واش انت أنا نقول باغا واحد تزوجي؟ القضية. انت خادمه بالخدمة اكثر من الراجل، اذا انت ما باغاش تتزوجي، انت باغا الخدمه، بقاي مزوجه بالخدمه، صافي. هادشي اللي عارف انا خويا.